اليوم الصبح طلعت طيارة وضربت هذا الصاروخ، طلع من هذا الصاروخ هدول القنابل، وأسعفوا كتير أولاد عمر أشهر على المستشفى، اختنقوا من هاي الريحة. طلعت ريحة يعني؟ طلعت ريحة. احنا وهي القنبلة. احنا بيتنا قريب على الجامع.